بصي يا اختي، تعالى اقول لك على اللي حصل لي. قاعده كده بعد ما فطرت وقاعده بشرب كوبايه القهوه بتاعتي، ولقيت الواد ابني طالع على السلم زي الرهوان بيقول لي خدي ياما الشنط دي جدي بعتها لك. بفتح الشنط يا بنات ولقيت 3 انواع من السمك زي الفل، متنضف ويعني بص خلاص هغسله واتبله واقليه على طول. المهم فرحت قوي، قلت الراجل ده ايه حن علينا النهارده وياكلني سمك انا وعيالي. لقيت بقى ايه الموبايل بتاعي بيرن، لقيته هو بيتصل عليا بيقول لي بقول لك ايه، انا عازم بناتي النهارده وعيالهم على الاكل، تعملي السمك ده وتسويه وتنزله لنا جاهز ومعاه رز وسلطه. قلت له طب واحنا يا عمي انا وعيالي؟ قال لي لا لا لا، مره تانية مره تانية. قلت له يعني انت جايب لي السمك اسويه واظبطه واعمل لك رز وسلطه وانزله لك جاهز للي انت وبناتك وانا وعيالي؟ لا. قال لي انت مره تانية. انا بقى يا بنات كلت واديت في نفسي وقلت له خلاص انا بقى في بالي كده هعمل السمك ده لعيالي واقول له القطط كلته. بصوا يا بنات، الفيديو اللي قبل ده قلت لكم ان حماية بعت لي السمك ده وقال لي اعمليه عشان عازم بناتي وعيالهم، اعمليه وقليه واعملي لنا رز وسلطه ونزله لنا كده جاهز كده نتغدى بيه. قلت له يعني انا هعمل لكم طول النهار اقف على حيلي واعمل لكم وانا وعيالي؟ لا. قال لي لا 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 مره تانية. انا والله العظيم يا بنات رحت متربسه باب الشقه وقلت للعيال محدش يفتح لهم ابدا. وقفت في المطبخ بقى تبلت السمك وقليته. وعايزه اقول لكم يا بنات زي العسل، السمك المكرونه ده عامل زي الجمبري، والسمك القراقير ده اول مره اكله عايزه اقول لكم زي السكر. وعملت رز وسلطه واكلت العيال وشبعنا. وهم بقى على الباب هتك يا رزع ورن في الجرس وانا ولا عبرتهم. بصي يا اختي، تعالي احكي لك اللي حصل لي وانت احكمي. كنت قاعده كده لقيت حمايه بينادي عليا يا مرات ابني يا مرات ابني. قلت له نعم يا حمايه. قال لي انزلي لي بسرعه. نزلت له. قال لي بصي الفريزر بتاع التلاجة ده فضي كل الحاجه اللي فيه عشان الحاجات دي قديمه انا مش عايزها، ارميها للكلاب في الشارع. واغسلي لي الفريزر كويس جدا عشان انا نازل السوق هجيب حبه طلبات احطها في الفريزر اجي الاقي الفريزر نضيف. قلت له يعني كل اللي في الفريزر ارميه؟ قال لي كل اللي في الفريزر ارميه. قلت له حاضر من عينيا. طلعت كل اللي في الفريزر لقيته فعلا اكل قديم وبواقي اكل، ورحت رميهم فعلا للكلاب ما عدا شنطه واحده لقيتها ملفوفه كده وكبيره. قلت ايه يا اختي الشنطه دي؟ فتحتها ولقيتها حته لحمه اللهم بارك حوالي 3 كيلو. رحت قلت بس هو قال لي ارمي كل اللي في الفريزر، انا يا اختي ايه اخد الحته اللحمه دي اطلعها فوق عندي اعملها للعيال. فرحت بقى طلعت حته اللحمه دي قعدت اقطعها كده وقسمتها على 3 اكياس. وقلت بقى ايه اعملهم كل مره اكله شكل العيال ياكلوا كده ويتغذوا، ما انا خادمه الراجل استفاد منه. المهم جوزي قال لي جبت اللحمه دي منين؟ قلت له مالكش دعوه مش اهم حاجه تاكلوا لحمه. جه الراجل من السوق راح مسك في خناقي قال لي كان في هنا لحمه. قلت له بقول لك إيه، انت قلت لي ارميهم للكلاب. بصي يا اختي، تعالى اقول لك على اللي حصل لي. كنت نازله على السلم رايحه السوق، مين قابلني على السلم؟ حمايه. قال لي يا مرات ابني رايحه فين؟ قلت له رايحه السوق. قال لي بقول لك ايه انا هطلع اتغدى عندكم النهارده. قلت له اهلا وسهلا بيك. قال لي انا عايزك تعملي لي اكله من الزمن الجميل، اكله كده تفرحني كده وتريح قلبي. قلت له حاضر من عينيا. طب انت عايز ايه؟ المهم قال لي على الاكل اللي هو عايزها. رحت يا بنات السوق جبت لحمه جبت الحاجات اللي هو عايزها وجيت. المهم جبت بقى الحله ورحت حطيت فيها زبده صفرا وسيحتها او سمنه بلدي، ما انا لما بستعمل دي لا اما بستعمل دي الاتنين احلى من بعض. سيحت السمنه او الزبده ونزلت عليها ايه مكعبات اللحمه. يا خرابي يا بنات على الريحه، مش عايزه اقول لكم. الوليه جارتي شمت الريحه بس ما قدرتش تقوم وتجيلي عشان تعبانه مش قادره تقوم من على السرير. الحمد لله عتقتني النهارده. المهم قعدت اقلب بقى كده في اللحمه في البصل لحد ما خدت معايا لون كده وصدمتها وبقت ريحتها تفرح كده وتشرح القلب. والراجل بقى فرحان. ورحت عصره الطماطم في الخلاط ورحت ضيفاهم على اللحمه بالبصل وتبلتها بقى ملح وفلفل اسمر وبابريكا ومكعب مرقه دجاج. وسبتها بقى على النار تتقلب كده كل شويه اقلب فيها لحد ما اللحمه استوت خالص وبقت زي الفل. كنت بقى ايه سالقه معايا هنا لوبيا، لوبيا اللي هي ام عين سودا دي. المهم ورحت الاول نقعتها ساعتين ورحت سلقاها ورحت ضيفاها على اللحمه بتاعتي وقلبتها ورحت مزوداهم بقى ايه ميه حبه ميه كده عشان تستوي فيها. وعايزه بقى اقول لكم يا بنات كل واتبسط وقعد يدعي لي ومن هنا الساعة 2 بالليل ولقيت جرس الباب بيرن وافتح الاقي مين؟ الاقي حماية. قلت له ايه يا عمي في ايه خير ايه اللي حصل؟ قال لي انا عايزك في حاجة مهمة جدا. قلت له اتفضل يا عمي. وجوزي قام واتخض وقال له في ايه يابا وفي ايه عايز ايه اللي انت عايزه هنعمله لك؟ قال لي انا عايز دلوقتي اكل فراخ كنتاكي. قلت له فراخ كنتاكي؟ يا عمي الساعة 2 بالليل. طب بكرة يا عم انا هجيب فراخ واعملها لك. قال لي لا انا عايز اكل دلوقتي. طب يا عمي الساعة 2 بالليل هجيبها لك منين دلوقتي؟ راح باصص لي كده من فوق لتحت وراح نزل مفيش دقيقتين وراح طالع لي اتاري نزل السوبر ماركت اللي تحت وراح جايب لي فراخ كوكي. وقال لي قومي بقى دلوقتي حالا حمره لي انا عايزه اكل دلوقتي حالا. بقول لك ايه انا لو حصل لي حاجه انت هتاخدي ذنبي، انا نفسي فيها ودلوقتي حالا لازم اكلها. خلاني قمت الساعه 2 بالليل قعدت اقلي له فيها ومعاها شويه الشيبسي وقعد ياكلهم. قلت له مبسوط كده يا عمي؟ قال لي اه مبسوط كده انام مرتاح وما تشيليش ذنبي. ايه رايكم بقى في اللي حصل لي؟